الاخوان، السلام عليكم، تحياتي لكم. كنا درنا واحد الفيديو سابق هنايا ورينا الناس، قلنا لهم اجيو، ها واحد الديكور زوين هنايا كاين ديال بالعمان الطريق ديال سيدي حرازم. وشوف دابا الناس كتجي لهنايا، ماشي كتجي تفوج. فوجتي، قضيتي الغرض ديالك، دوزتي نهار زوين، ما فيها والو. لا جمعتي هادشي هذا وهبطتي معاك في الطوموبيل، هادشي ما خفي ما ثقيل زعما. صح، شوف بنادم، والله الا حشومه هادشي، بالله العظيم، قسما بالله العظيم الا حشومه وعيب. بنادم اصاحبي كيجي يفوج، راه كما فوجتي انت هاد النهار، راه غدا يجي واحد اخر يفوج. صافي، هز الزبل ديالك وديه، ومريضنا ما عنده باس. الله يهديكم اخوتي. بالنسبة للناس اللي بغات تجي لهاد البلاصة هادي، راه هي كاينه في الطريق ديال سيدي حرازم. نوريهم الطريق، راه هي وكتجيو من تمايا خلاص، راه باينه. المهم راه باينة وواضحه، راه كاين ما يتشاف، ديكور زوين صراحه. اي هو كاين شي ناس كيضيعوا المنتزه لوحدين اخرين. في جيتي اخويا نقي بلاصتك وسير بحالك.